ولا يعني هذا l'analyse اللي دارها سي حفيظ مليحه، لانه مليحة تخلينا اكثر تاهبا واكثر استعدادا باش ن défier ولا نواجهوا كل المخططات اللي تقدر تمس هذا. احنا درك اذا كان الناس تغلبنا بالملفات مرحبا، ما كاش مشكل. يعني اذا كان الناس عندها ملفات اقوى، عندها جاهزية اكثر، عندها يعني كما نقولوا، ولكن اذا كان نستعملوا يعني انتم تعرفوا باللي ما يخفاكمش في الاسرة الرياضية هذه الافريقية ولا الدوليه، الشبكات نتاع والجماعات الضاغطه تلعب دور كبير. يعني لهم ادواتهم ولنا ادواتنا، وفي نهاية المطاف يعني بعد الاجتماع اللي راح يتم يعني نتاع ال comité exécutif هو اللي راح يقرر وتصرى عملية انتخابية شكون الدولة اللي راح تنظم la CAN 2025. هذا هو.